كيفاش هاكاطون. اليوم ان شاء الله غادي ن décortiquer هاد le terme ديال هاكاطون ونعرفوا شنو هو hackathon. So ال question اللي عندنا دابا هي what is hackathon، why does it matter، يعني شنو غادي يزيدنا هاد الهاكاطون هذا كاع. المهم هاكاطون هو واحد sprint، ياك، يعني واحد 48 من 24 حتى 48 ساعة اللي كتكون continue، بعد ما تكون طوال، ولكن غالبا كتكون يا اما بين 24 و 48 ساعة اللي كتكون continue، اللي كيكونوا فيها des teams، ياك، عندك من جوج الناس حتى لاربعة، وبعض المرات كاع خمسة الناس على حسب. المهم كتكون واحد ال team اللي ما وراء الكود، يعني كتكون واحد la créativité، كتكون واحد teamwork و rapid problem solving اللي كتطوروا skills ديالكم بواحد الطريقة اللي هي exponentielle. En même temps تيكونوا big ideas، يعني تيكون عندنا واحد le thème، تتكون عندنا واحد problématique، وال team ديالنا كاملها داك ال teamwork وال créativité و problem solving كنحاولوا نخرجوا واحد ال solution. Why companies sponsor hackathon؟ واهم حاجة عندنا هنا هو انه ديما les hackathons كيكون عندهم des sponsors. علاش؟ مثلا واحد الشركة غتجي sponsoriser واحد ال hackathon par exemple. اولا accelerate innovation. علاش؟ حيت الهاكاطون تيكونوا فيهم des idées، des solutions، idea to prototype in days not months. مثلا شركة غتجي لها مثلا شهور مثلا باش développer مثلا واحد ال prototype، غتجي لها 6 شهور par exemple ولا شي حاجة باش المهم باش تخرج واحد نقولوا واحد المهم واحد ال résultat par exemple. في حين انه في هاكاطون يقدر تجيك بين 24 48 ساعة تخرجوا بواحد ال solution، يعني déjà واحد le résultat. What participants gained؟ المهم انا دابا كشي واحد مثلا غيشارك مثلا في واحد الهاكاطون، فاش غينفعني هاد الهاكاطون؟ شنو la valeur ajoutée اللي غادي يعطيني؟ كنكتشف des technologies اللي هما جداد. كيفاش غنكتشفهم؟ عن طريق ال problématique اللي عندي، يعني هي اللي غتخليني انني نفكر في واحد ال solution اللي ماشي بالضرورة غادي نكون تنعرف لواحد la technologie، ولكن غادي نخدم بها par exemple، يعني غادي نت adapta معاها في واحد la durée اللي هي courte. ثاني حاجة واللي هي اهم حاجة كنشوفها الصراحة في ديما في الهاكاطون اللي هي ال network. ديما في الهاكاطون كيكونوا des mentors، اللهم بارك، تيكونوا des gens d'expertise اللي تي guider وكم و تي partager معكم و تيختصروا عليكم déjà ال parcours ديالكم، كيخليكم انكم ت upscaler بواحد السرعة خيالية. تيكونوا des activités ربانين الصراحه، يعني كتستمتعوا بالوقت تاعكم، كتعرفوا على ناس زوينين جداد الى اخره. الحاجة اللي غادي نختموا بها، hackathons unlock potential كما قلنا، يعني déjà كي unlocker لك ال potentiel ديالك. خذ l'initiative ديما.